وأملي. صلوات صلوات على محمد وعلي، شوف الحسن والحسين حانت الهادي النبي. صلوات صلوات على محمد وعلي، والسجاد والباغر والصادق أصل المذهب. اللهم قوّني فيه على إقامة أمري، وأذقني فيه حلاوة ذكري، وأوزعني فيه لأداء شكرك بكرمك، واحفظني فيه بحفظك وسترك يا أبصر الناظرين، يا أبصر الناظرين، يا أبصر الناظرين، يا أبصر الناظرين. صلوات صلوات على محمد وعلي، صلوات صلوات على محمد وعلي، نبينا محمد صلوا عليه وعلى علي. صلوات صلوات على محمد وعلي، والزهرة البتولة هي ملاذي وأملي. صلوات صلوات على محمد وعلي، شوف الحسن والحسين حانت الهادي النبي. صلوات صلوات على محمد وعلي، والسجاد والباغر والصادق أصل المذهبي. صلوات صلوات على محمد وعلي، والكاظم ثم الرضا وبالجوادين يلي. صلوات صلوات على محمد وعلي، والحسن صلوات صلوات على محمد وعلي، صلوات صلوات على محمد وعلي، نبينا محمد صلوا عليه وعلى علي. صلوات صلوات على محمد وعلي، والزهرة البتولة هي ملاذي وأملي. صلوات صلوات على محمد وعلي، شوف الحسن والحسين حانت الهادي النبي. صلوات صلوات على محمد وعلي، والسجاد والباغر والصادق أصل المذهبي. صلوات صلوات على محمد وعلي، والكاظم ثم الرضا وبالجوادين يلي. صلوات صلوات على محمد وعلي، والحسن العسكري والقائم المؤملي. صلوات صلوات على محمد وعلي، بذكرهم جميعا كل البلاء ينجلي. صلوات صلوات على محمد وعلي، صلوا صلوا صلوات صلوات. صلوات صلوات على محمد وعلي، صلوات صلوات على محمد وعلي، نبينا محمد صلوا عليه وعلى علي. صلوات صلوات على محمد وعلي، والزهرة البتولة هي ملاذي وأملي. صلوات صلوات على محمد وعلي، شوف الحسن والحسين حانت الهادي النبي. صلوات صلوات على محمد وعلي، والسجاد والباغر والصادق أصل المذهبي. صلوات صلوات على محمد وعلي، والكاظم ثم الرضا